فقرتنا الاولى صحتك على شهاده كل الاربعاء كيكون حاضر معنا الاستاذ والباحث محمد أحسين اللي هو متخصص في التغذيه ايضا. صباح النور. اهلا وسهلا. لاباس عليك؟ الله يحفظك وينجيك. اللهم امين. اذا اليوم غنتكلموا على موضوع يعني جزئيا بطبيعه الحال، من بعد نخليو الحلقه لكل مستمع ومستمعات دائما نزولوا عند الرغبه ديالهم، الاسئله ديالهم المطلقه، الاسئله ديالهم اللي كتخص كل المواضيع. ملي تنتكلموا على التغذيه تبارك الله كاين بزاف ديال الخضر والفواكه اللي هي موسميه، اللي هي ديال الوقت، اللي كنبغوا نعرفوا القيمه الغذائيه وكذلك السعرات ديالها. ولكن غنبداو بالموضوع اللي هو اني فقط دائما باش نكونوا حنا كنمشيو مع الناس في نفس الامور، والاسئله ربما اللي كتبادر الاذهان ديالهم. المغرب كيتجه لتقنين زراعه القنب الهندي لانهم شافوا ان فيه بزاف ديال الفوائد اللي هي غتمشي في العلاجات اللي هي طبيه، من غير ربما الامور اللي كتخاد بالخزنه وغيرها من الاشياء اللي كتقدر تضر بالصحه ديال الانسان. نعم. اليوم غيشوفوا على المجال الصحي وعلى مجال انها غتساعد فيما هو صحي. حنا اليوم غنشوفوا ربما المكونات اللي ربما على اساسها مشينا لهذا الاتجاه. اكيد باقي ما صدرش القرار، ولكن على الاقل نكونوا كنعطيو المعلومه والسعره او القيمه او الحاجات اللي كتوفر عليها او اللي كيتوفر عليها القنب الهندي، كيف مولفين كنتكلموا على كل المواد الغذائيه. تفضل. مرحبا. إذا فعلا كما جاء اللسان ديالك الجميلة هو أنه هذه الأيام ولا الحديث كثير جدا على القنب الهندي، وكاين هناك واحد التساؤل كبير وعريض، والآن كاين هناك واحد المجموعة ديال الدول اللي كتقول لك لا، وكاين واحد المجموعة ديال الدول اللي كتقول لك نعم. حنا لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء، حنا غادي نتكلموا المنطق العلمي والمنطق يعني المكونات ديال هذه النبتة هذه. فبما أنك طرحتي السؤال على هذا القنب الهندي، نورمالمون كاين جوج الانواع. كاين النوع الاول اللي كيتسمى الكانابيس جينيوس، وكاين واحد النوع ثاني اللي كيتزرع بطريقه عاديه. كان هنا جوج ديال الانواع، وهذه كيعرفوها المتخصصين وكيعرفوها كذلك العلماء. الفرق بيناتهم يستحيل انك يعني ديري واحد يعني تفرق بيناتهم، حتى كتاخذ كدير لا ميكروسكوبي الميكروسكوب عاد كتلقى في واحد النوع كاين واحد بحال قلتي مكونات بحال شي خزان، وهذاك الخزان كيكون فيه واحد الماده اللي كتسمى تي اش سي، يعني التترا هيدرو كانابينويد. هذيك التي اش سي هي اللي كتكون بعض المرات كتجيب بحال كتخلي الانسان كيعيش في عالم اخر. لكن كاين هناك النوع الثاني واللي كيتسمى لا فاريتي اندستريال، هو اللي فيه هذوك المكونات اللي ممكن تكون صالحه للجسم ديال الانسان. نعم. المكونات الاساسيه ديال القنب الهندي كتجلى اساسا في انه فيه لي بروتين، خاصه في الزريعه ديالو فيه لي بروتين، فيه الاوميغا 3، فيه لي زونتي اوكسيدون، وهادو غالبا كيكونوا في واحد النوع معين. نعم. ديال القنب الهندي. بحال هذا النوع اللي دابا اوتوريزي في واحد المجموعه ديال هذا كيعطيو حتى للوليدات الصغار في يعني في الحليب. الا كان هذا النوع هذا فهو محبذ. اما الا كان هذاك اللي فيه مثلا هذوك التي اش سي سورتو هو اللي كيكون يعني يتخذ منه الحذر. وحنا الحمد لله عندنا دابا مؤسسات اللي كتقدر دير سميتو التحليل ديالها وتبين لك بانه فوالا هاد لا فاريتي هي اللي ممكن انها تزرع، ولا هاد لا فاريتي هي اللي ممكن انها ما تزرعش في سميتو في البلاد ديالنا، من خلال المكون من هذا المكون اللي تكلمنا عليه. علاش غيكون التقنين يعني اننا غناخذوا الماده اللي هي مزيانه لصحه الذات، ماشي العشوائي. يعني راه التقنين كيعني ان ربما المؤسسات غتحرص على هذه المساله، غنشوفوا كل حاجه. راه كنعرفوا حتى في الاعشاب اللي تنتكلموا على الاعشاب غير العاديه، مثلا كنقولوا حنا الا تخدت بكميات اللي هي غير مناسبه، ملي كيكون الاختلاف في لي دوز راه كتقدر تؤدي لتسممات، كتقدر تؤدي لبزاف ديال الحويجات. واخا هي النبته اللي هي عطريه ولا النبته اللي كنديروها في الماكله ديالنا او كنسموا بها، ولكن لفتنا لا دوز راه كيكون الاختلاف. فما بالك بهذا الماده. هادشي علاش حنا اليوم تنتكلموا على باش نشوفوا ان التقنين علاش الى صح التعبير ان هذه الماده هذه راه غتمشي في ما هو علاجي، ما هو الصحه. يعني غنستافدوا من المكونات ديالها، ما تبقاش دائما في المكونات ربما اللي كتضر بالصحه ديال الشباب وديال الانسان عموما اللي كياخذها
بشكل اللي هو عشوائي. ولكن حنا غنشوفوا ان التقنين غيكون بطبيعه الحال المؤسسات غتكون بزاف الحاجات اللي غتراعي وغتدرس وغتقاد باش اننا نستخلصوا الفائده من الحاجه. صح. هو كان اليوم كاين غنقدر عاوتاني نشد لا كاسكيت ديال حمايه المستهلك اون طونك رئيس ديال جمعيه حمايه المستهلك. فهاد النبته هذه اوتوماتيكمون غتخضع واحد المجموعه ديال المراقبات بطبيعه الحال. وكاين هناك مؤسسات يعني جد متخصصه، وخاصه عندنا هنا في الدار البيضاء اللي غيقدر يتم اللجوء اليها باش دار لي زاناليز ديال هاد لي دو فاريتي. الى مشى حتى تقنن غادي تقنن الاستعمال ديال النوع اللي ما غيكون ليه حتى شي اثر يعني جانبي على الصحه ديال المستهلك. وحنا كنعرفوا بانه الان والشغل الشاغل ديال المؤسسات الرسميه اللي عندنا هو انها تكون هناك تتبع الخطوات ديال هذا النوع ديال النبات، باش على اساس الى داز المحطه ديال التقنين غنعرفوا بانه الان الحمد لله ممكن اننا نخوضوا فهاد المنتوج هذا الفائده الطبيه. والفائده الطبيه عرفتي فين كتجي انا بالنسبه لي في واحد الماده اللي كاينه نيت في الكنابيس اللي هي لا سي بي دي. هاد لا سي بي دي سبحان الله غير باش نقربوا عاوتاني المواطن، نقربوا المواطن من المعرفه ديال بعض الامور. حنا الخلايا الدماغيه ديالنا في الوقيته اللي كيجي عندي واحد الوالده غبرات عليا صافي بزاف واحد الشهر ولا شهر ما شفتهاش، بمجرد ما كنشوفها الدماغ ديالي كيصيفط واحد سميتو كيتسموا دي نورو ميدياتور اللي بحال اللي كيقول لك راه الوالده ديالك هذه وراك ما شتيهاش شحال هذه، ونوض بقى تعنك فيها وتبقى تسلم عليها وكتمشي كتعنك. لو انه عاوتاني ان نورو ترانسميتور ما يتحركش غتقدر الوالده ديالك تشدها من الصباح حتى 12 الليل وانت كتسلم عليها وتعنك فيها وتسلم. بمجرد ما كتاخذ الحق ديالك من السلام ديالها كيجي واحد لو نورو ترانسميتور تيقول لك صافي دابا راك سلمتي على الوالده ديالك وشتي حضنتيها وداك الشيء. يعني كل حاجه كنقوموا بها عندها واحد سميتو واحد فعل وردة فعل. فعل وردة فعل. اذا عاوتاني في الوقيته اللي كيجي يقول لك شي واحد شي كلمه اللي ما كتصبرش عليها، هذيك واحد لو نورو ميدياتور كيقول لك راه سبك هذا السيد دير رياكسيون. شنو كتضربوا حد كتضربوا راه ديك الضربه عاوتاني كيقول وبارك عليه. كتجي واحد لو نورو ترانسميتور تيقول لك صافي راه خديتي الحق ديالك. كما قلتي كاين واحد الرد الفعل وردة الفعل. هاد الامور اللي كنتكلموا عليها الماده ديال تي اش سي كتمشي لهذاك لو نورو ترانسميتر وكتبلوكيهم وكتخلي داك العنصر ديال النشوه هو اللي خدام. كيبقى النهار الانسان كله ناشط وكيولي يقدر الليل كامل ويضرب فيك الانسان حتى على وما تحش بالضرب. تقدر تجلس 3 ايام وانت مصحصح النعاس ما يديكش. هاد الامور اللي غتقدر تكون لها انعكاسات سلبيه لو انها تبقى بكم عالي في سميتو في هذا. لكن في المقابل كاين واحد الماده اللي سميتها لا سي بي دي. هاد لا سي بي دي لها سميتو تاثيرات عجيبه جدا الان في الولايات المتحده الامريكيه وفي المانيا وفي فرنسا وكذلك حتى هنا هذا كيستعملوا الزيت كيتسمى زيت سي بي دي غنيه بالسي بي دي كتكون حتى ل 20% ديال السي بي دي فيها. وهذه الماده هذه علميا وكان هناك منشورات متعدده ما يزيد على 160 منشور اللي قريته غير على هذه الماده هذه كتبين بانه الحمد لله سبحان الله عندنا في البلاد ديالنا الا تمكننا من اننا نزرعوا هذا سميتو هذا النوع اللي فيه لا سي بي دي غادي نعتقوا امه ديال سيدنا محمد في سميتو في المجال ديال الصحه ديالنا. اولا كتلعب على اساس انها كتكالمي واحد لو كالملي وكتعطيك الناس اللي عندهم مشكل ديال النوم كيولي يرتاح لما كياخذها. الناس اللي عندهم التهابات متعدده في الجسم ديالهم كيكون هناك تدخل ديال هاد لا سي بي دي انها كتكالمي الالتهابات. الناس اللي عندهم يعني انكسيتي قله النعاس واحد المجموعه ديال الامور اللي كيجي هاد لا سي بي دي كتدخل في هذوك لي نورو ترانسميتور اللي تكلمنا عليهم وكتخلي الذات ديالنا كترياجي بواحد الشكل اللي كيكون فيه تفاعل
ايجابي مع الجسم ديالنا. ممتاز. مازال غنكملوا رفقتك ورفقه كل المستمعين والمستمعات اكيد. مرحبا بالاسئله الاستاذ والباحث محمد أحسن اللي هو متخصص في التغذيه ايضا. مازال كنتكلموا على ربما شنو الاشياء اللي كتحتوي عليها ولا كيحتوي عليها القنب الهندي، وعلى اساسه دائما يتم التقنين ديال الزراعه ديالو باش هكذا نستافدوا منه فيما هو طبي، ما يبقاش بداك الشكل العشوائي. ربما كيتخاد في مسائل اللي هي ما كتضر غير بالصحه ديال الانسان، لانه كيتخاد بطرق اللي ما مقنناش، ما فلترياش، ما مقاداش، ما موازناش صحيا باش انه ياخذها الانسان او لاغراض اللي هي طبيه. صح. شنو معك انا كاينين بعض المكونات اللي على اساسها غتمشي في الاتجاه اللي هو طبي، اشنو الامور الاخرى؟ هو علاش كاين هناك تخوف لا ديال الدوله ولا ديال المستهلكين ولا ديال سميتو باقي الناس على الصعيد الدولي. نعم. من هذا الكنابيس هو من الماده ديال تي اتش سي. الماده ديال تي اتش سي هي اللي كتشكل مشكل يعني كبير جدا على المستوى ديال الصحه ديال الانسان. نعم. علاش؟ لانها ممكن انها تقيس يعني ما يسمى لو سيرفولي ديالنا، ولو سيرفولي هو اللي كيتحكم في الحركات ديالنا. الانسان الا خدا مثلا تي اتش سي بكميه كبيره كيولي ثقيل في الحركه ديالو، ما يقدرش يتحرك غير بحال كما كيقولوا حتى الدفعو عاد يزيد. هذه وحده من المشاكل اللي كتديرها تي اتش سي اللي كتكون في هذا الكنابيس. كذلك المساله الاخرى ديال ليسونس، انا قلت لك ممكن ان السيد تجلس تضرب فيه يومين انت كتضرب فيه ومسكين كاع ما كيشعرش الاحساس. لحقاش هذيك تي اتش سي كتمشي وكتقيس واحد البلاصه في الدماغ ديالنا اللي سميتها لو تالاموس، التالاموس هو اللي كيتحكم في ليسونس ديالنا. وكيولي داك السيد عاوتاني كيولي معجب بواحد الاغنيه كانت عنده قديمه كيبغيها فاش كان صغير، غير كياخذ سميتو غير كياخذ تي اتش سي بكميه كبيره كيرجع لديك سميتو ديك الحنين لديك الاغنيه القديمه ويبقى يتصنط ويرتاح لها. كاين كذلك شي كولور، واحد لا كولور ذاك النهار فاش كياخذها كيولي يلبس ذاك لا كولور وكانه كتقيس ليه واحد الاماكن ديال العاطفه هذا لانها مشات خدمات واحد لا بارتي في لو سيرفو اللي سميتها لو تالاموس. لان كتخد اول شيء بشكل اللي هو ماشي مقنن، الدوز اللي هي ماشي هي هذيك، بثاني شيء انها ما مفعلاش باش انها ربما تعالج، كياخذها كتخدير حنايا هنا. هذا الشيء علاش خاصو يتقنن، وهذا الشيء علاش مشات الدوله على انها تقنين باش انه هذه النبته هذه نتنفعوا بها بما هو صحي، الجانب الصحي ديالها. كذلك كان في سميتو في العاطفه كتلعب دور ديال انها الانسان يقدر يفقد العاطفه ديالو ويقدر يولي حنين بزاف. وحنا ما كان الا كيولي حنين ما كاينش مشكل، ولكن كاين التخوف اللي عندنا انه يفقد العاطفه ويقدر يضرب امه، يقدر يدير شي تصرفات هادو. وشكون كان السبب ديالها؟ هو انه كذلك هذاك التي اتش سي كتخدم على واحد البلاصه في الدماغ ديالنا اللي سميتها لاميغدال. وهاد لاميغدال هي اللي كتحكم في لي زيموسيون ديالنا. فالانسان اللي ما كتشوفو ناشط وكتشوفو يعني التصرفات ديالو جي طيبه وداك الشيء كتقول لاميغدال ديالو راه تبارك الله راه مزيانه وخدامه مزيان، وبالتالي هذا دائما كتلقاه كيفعل وكينشط هذيك لازون في الدماغ ديالنا. بار كونتر اللي سميتو تي اتش سي فاش كتمشي تقدر توجهها في لو كوتي نيجاتيف، وهذا الشيء اللي كنخافوا منه باش. ولكن لو وجهتها شكون اللي ضمن لي بان غدوزها الاتجاه الايجابي ديالها؟ هنا فين كيكون ودي كيقول لك ودي يفو فيغ اتونسيون من الاستعمال ديال تي اتش سي لان تقدر يكون عندها تدخل عكسي. كذلك كتلعب دور على الميموار، الذاكره، ولانها التي اتش سي كتمشي عاوتاني لواحد البلاصه عندنا في الدماغ ديالنا سميتها ليبوكامب ولو كورتكس. هذه كتلعب دور ديال انها الميموار ديالنا نقدروا نفقدوه، كنسى ونقدر سميتو المعلومات اللي جالس معك وكنتصنت لك وداك الشيء اللي قلتيه لي ما كانش فيه حتى 10%. وهذا ما بغيناش يكون في الوليدات ديالنا، في الوالدين ديالنا، في الاخوان ديالنا، كل شيء. فهذا هما التخوفات اللي كتكون كان انعكاس سلبي على الصحه ديال الانسان. في هذا الباب اللي كيخلي الا كانت تي اتش سي هي كما كيقولوا المكون الاساسي في هذه النبته هذه، فكجمعيه حمايه المستهلك وكسميتو متخصص في التغذيه وكانسان عادي غادي نقدر نقول بانه هذا النوع ديال هذا النبته ما خصهاش تكون عندنا في البلد. لكن في المقابل كاينه النبته اللي دابا اوتوريزي ولات كتزرع بواحد الشكل كبير وكبير جدا حتى في الدول اللي ما كانتش كتزرعها وداروا لها دي سير وداك الشيء،
لا هنا باقي ما لشيء. تقناتش لان لا يلاه لشيء. باقي في الدائره، باقي فهمتي. يعني في صح. احنا دابا كنقولوا على الدول الرأي الأخرى. ديالنا في الناس اللي خدامين في دول اخرى ممتاز، كما قلتي. ممتاز. هادو كتقول لك ودي علاش داروا هذا الشيء، لان لقاو ديك لا فاريتي اللي غنيه بالسي بي دي، وهذه اللي حنا مفيدة. كنقولوا بان الا مشات تدخلت الجسم ديال الانسان لها من الفوائد ما لا يعد ولا يحصى. ممتاز. فهمت. فكما قلت لما كتهضر على السي بي دي كتقول اودي هذه الماده هذه فين غادي تفيد. كتقول غادي تفيد في واحد المجال اللي اولا الناس اللي عندهم الابيليبسي كيتستعملوها، لان هذاك داك التخريب اللي كان في الدماغ السي بي دي كتحاول على اساس انها كتعاون مع المكملات الغذائيه اللي كاين عندنا ومع المواد الغذائيه اللي كاين عندنا، باش على اساس انه يتم الاصلاح ديال واحد الماده في الدماغ ديالنا. كاين كذلك كما قلنا الالتهابات، كاين كذلك سميتو لو كالم ابسولو اللي كيكون عند الانسان. واحد المجموعه ديال الفوائد اللي ممكن اننا نستافدوا منها من خلال السي بي دي اللي كاينه في يعني في سميتو اللي كاينه في هذه النبته العجيبه ديالنا. جميل ان ربما درنا معك واحد الجوله اللي هي صغيره، ولكن على الاقل بينا لكل مستمع والمستمعات ان كل حاجه يعني كيكون عندها لي بيان في ديالها، كيف كيكون عندها السلبيات ديالها. هادشي علاش كل حاجه خاصها تخاد بالقياس، خاصها تقنن، خاصها تخاد بدي دوز اللي هي ماشي احنا اللي دايرينها، ماشي احنا بغينا معلقه او لا جوج او لا هذا، ولكن راه ما هو طبي هو اللي كيحتم انك تاخذ واش قرص ولا جوج او لا تاخذ ربع او لا هذا. دائما الحاله الصحيه والحاله مازال معكم جميله ومهدي في الاخراج. مرحبا دائما بالتواصل والتفاعل ديالكم على 0522 36 0536. مازال حاضر معنا الاستاذ والباحث محمد أحسن اللي هو متخصص في التغذيه ايضا. شفنا اول شيء ربما المكونات وشنو اهم الاشياء اللي على وديتها غنمشيو في التقنين ان شاء الله، يعني باقي في الاخذ والرد بطبيعه الحال ديال زراعه القنب الهندي باش هكذا يستافدوا منه الناس فيما هو صحي وعلاجي ايضا. اكيد بطبيعه الحال الحلقه دائما كتبقى مفتوحه ايضا الاسئله ديالكم والمواد الاخرى. الاسبوع اللي فات كنا عملنا حلقه اللي فيها كثير من الفائده، تكلمنا على امور ربما محيطه بنا. ملي تكلمنا على الماء استاذ لقينا ان وجعلنا من الماء كل شيء حي، مثبته فطريا وعقليا وعلميا وبزاف ديال الحوايج. وشفنا كذلك ان الانسان دائما خاصو يعطي الماء للذات ديالو، ماشي يمشي فقط لا هذه فيها السوائل، خديت الشاي، خديت تيزان، خديت هذا او لا خديت فاكهه فيها الماء او لا راني عوض داك النسبه ديال الماء اللي بغيت، ولكن خاصو ياخذ دائما الماء. شفنا كذلك اللفت اللي قلنا انه من الخضر ربما اللي كندحيوها ما كناكلوهاش بزاف، وشفنا ان الاستعمالات ديالها. انا في هذه المساله ديال اللفت غنكمل معك واحد الحاجه. مرحبا. بزاف ديال المرات خاصه في الوقيته اللي كيكون فيها البرد كنشوف بزاف ديال الاسر بزاف ديال الامهات، وانا شخصيا بعض المرات كنعملها، ما عرفتش كنعملها بشكل اللي هو ما كنقولش راه عندها شي فائده. اليوم معاك بغينا نشوفوا الفائده ديالها. بحال مثلا كتاخذ واحد اللفته كنشدوها كنقيوها وكنقطعوها هكا طويله، كنديرها في شي بواطه وكنكبوا عليها واحد الكميه ديال السكر وكنخليوها. من بعد كناخذوا داك الماء ديالها وكنديروا على ودة الحلق، على ودة يعني ربما الناس اللي في الاعلام، الناس اللي ربما تيغنيو او الناس هذا بعض المرات او بعض المرات الصوت ديالك كيبح لانك غوتي بزاف ولا شي حاجه، فكناخذوها ومن بعد كناخذوا داك اللفت. فعلا من ناحيه الحلق مزيان، ولكن حنا ما تنعرفوش واش مفيده ولا. حنا درناها سمعنا ودرناها معك، شنو الفائده هنا عجيب على الصحه ديالنا ولا التغذيه ديالنا؟ الوغ في هذه المساله هذه في الوقيته اللي كدير الامهات ديالنا والجداوات ديالنا كانوا كيديروا هذه العمليه هذه، كانت كما كيقولوا الفطره هي اللي وجهتهم. هذه كانوا سميتو كيتسموا لي روسيت دو غروند مير. هاد لا روسيت هذه اللي خديناها وتوارثنا عليها، واحد الوقيته بقينا كنسولوا على لو بوركوا دي شوز، علاش شكون هو السبب يعني اللي خلات الناس يفكروا على اساس انهم الحلق ديالهم كيتسرح وداك الشيء. تجربه فوالا، التجربه هي اللي عطاتهم النتائج على اساس انه لما كندير سميتو اللفت مع السكر وكيولي سائل، وهذاك السائل كيولي خاطر، هو اللي سمينا حنا اليوم بلي سيرو. هذا كيتسمى لو سيرو دو نافي. هذا السيرو دو نافي كيخرج ان سيغتان نومبر دو برينسيپ اكتيف. وهنا نفل كنقول لك ودي بعض المرات واتقوا الله ويعلمكم الله. الجده ديالنا دارت السكر على حدا اللفت
وما عرفتش شنو غدير. اشنو كيدار ديك الساعه فاش كتحط السكر حدا اللفت كدير واحد لو فينومين دوسموز، يعني واحد الخاصيه ميكانيكيه ولا فيزيائيه اللي كتفعل في اللقاء ديال السكر مع لو نافي او مع اللفت، وكتخرج جميع دوك لي برينسيپ اكتيف اللي كاين في اللفت كيوليو في السكر. وهذوك لي برينسيپ اكتيف لما كتاخذ داك لو سيرو كيوليو اون كونتاكت ديريكت مع مجموعه ديال المكونات ديال الجسم ديالنا. اول مكون من المكونات وهو الاحبال الصوتيه، كتحيد منهم الالتهابات اللي كيكونوا وكترجع لهم البي اش اللي كيكون فيهم، والصوت ديالك كيرجع على احسن ما يرام. شكون اللي وراك جدتي هذا الامر هذا؟ كما كيقول الفطره، الله واتقوا الله ويعلمكم الله. شكون اللي علمك الوالده ديالي هذه القضيه هذه اللي سميتو الفطره، وخلاتهم فعلا من خلال التجارب ديالهم لقاو بان الحلق كيتصاوب لهم. كذلك هذاك بمجرد ما كياخذوه كيشوف بان السعال بدا كينقص عليهم، صح، كيشوفوا بان المشاكل ديال التنفس بدات كتنقص عليهم. وفعلا الان الابحاث اللي دارت على اللفت بينوا بان لي برينسيپ اكتيف اللي كاين في اللفت لها فوائد جد مهمه على كما كيقولوا لاسفير ديال الجهاز التنفسي. وهذاك كتوسع ليا الشعاب، كتخلي لا كونتيتي دوكسيجين تولي كثيره، لي زيشونج ما بين الاكسجين وثاني اكسيد الكربون كيوليو كيدار بواحد لا فلويديتي مخيره، وكيولي التنفس عند الانسان ممتاز. وفاش كيقول لك راه هذا الشيء تبارك الله ولا عندي، وليت في الوقيته اللي خديت داك السيرو ديال اللفت. اذا سميتو هذا المفعول هذا اللي قلتي لي صحيح، صحيح علميا وصحيح كذلك تجريبيا. ممتاز. مشو دائما المواد الاخرى اللي انا دائما كنمشي معك في المواد اللي ربما كناخذوها او لا كناكلوها فقط ما كنعرفوش واش عندها قيمه غذائيه او لا. الجلبانه والخرشوف. الجلبانه والخرشوف كاين بزاف الناس اللي كيعشقوا هاد جوج الخضار، وكاين بزاف الناس اللي كيتجنبوهم، يعني ما كياكلوش الجلبانه. حنا ديجا تكلمنا على في حلقه فاش تكلمنا على البصاره، تكلمنا على الجلبانه الكارمه، وتكلمنا على انها عندها واحد الفوائد وتكميله كذلك حتى مع الفول وغيرها فاش كتصيف البصاره. انا مثلا نتكلموا على الجلبانه بالصفه الطبيعيه وهي خضراء، يعني انا تنشوف وكنحضر بزاف الناس ربما كيبداو يحيدوها من الاكل، كيقول لك لا هذا ما بغيتاش. كل واحد شنو اليوم حنا بغينا نعرفوا القيمه، واش شنو الفائده ديالها باختصار. اكيد غنحصوا حلقات ربما باش نتكلموا على بشكل اللي هو اكبر، لا الجلبانه لا الخرشوف، هذه المواد كلها. هنايا الا جينا نشوفوا غير هكا يعني غير افكار. هو في الوقيته اللي هنا عاوتاني حنا كنرجعوا للفطره سبحان الله. لما كتلاقي هذا القوق مع الجلبانه كتقول واش كاين فعلا شي حاجه اللي مع بعض، واش كيتلاقاو مع بعضياتهم، واش كيتفاهموا مع بعضياتهم، واش الا تلاقاو مع بعضياتهم يكون لهم شي فائده على الصحه ديال الانسان ولا لا. فاش كنجي نشوف المكونات ديال كل وحده فيهم يصعب باش اننا نذكروا كل شيء، ولكن غادي نتوقفوا عند المحطات الاساسيه اللي كاينه في كل وحده فيهم. لما كتاخذي مثلا القوق باش كتلقاه معمر بلي بوليفينول، والجلبانه معمره بلي بروتين. الا شديتي غير لي بوليفينول ولي بروتين ولقيتيهم بجوج اوتوماتيكمون لما كيوصلوا للمعده ديالك كيساهموا في اعاده برمجه وبناء الميكروبات النافعه اللي كاينه في الذات ديالنا. بمجرد ما كتاكل هذا الثنائي هذا وبهذا التلقائيه هذه، لي بوليفينول بليس لي بروتين كيرتبوا لي كيرجعوا لي الميكروبات النافعه للذات ديالي. وإلا رجعت لي الميكروبات النافعه للذات ديالي ورجعت بالكم والجوده ديال اللي خصها تكون في الجهاز الهضمي ديالي، كون على اليقين بانه 600,000 حتى 800,000 جين من الجينات الوراثيه غنزيدها في الرصيد ديالي. وهاد الجينات لما كنزيدهم في الرصيد ديالي غيعاونوني خاصه على انتاج الانزيمات ديال الهضم، على انتاج كذلك الاشياء المحفزه للعمليات الامتصاص، على انتاج المواد اللي المحفزه لتسريع الدوره الدمويه، على انتاج بعض الهرمونات مثلا الهرمون ديال لي غابا كيعطيوني ان كالم اكسترا اوردينير، انتاج ديال لا سيروتونين اللي كيخليوني نكون نعيش سعيد في الحياه اليوميه ديالي، ينتجوا لي كذلك الادرينالين
ولا انتجت الادرينالين القلي يبغى يبدا يخدم عندي بالشكل اللي خصو يخدم، وانا وليت انا كنبغي اللي قريب مني، كنحيي الحياه ديال الحب والحياه ديال العشق وداك الشيء الى غير ذلك. فسبحان الله راه في المواد الغذائيه ديالي ممكن نريستوري واحد المجموعه ديال الاشياء اللي هربات مني. كتلقى واحد كيعيش حياته كلها في لونكسيتي، بمجرد ما كيولي الميكروبات النافعه ولات عنده في الذات ديالو لونكسيتي كتمشي. واحد ما كينعش مزيان، بمجرد ما كترجع له الميكروبات النافعه كيولي ينعس مزيان، بمعنى انه هذاك المخزون اللي هرب ليا في الوقيته اللي كنت كناكل الماكله عشوائيه، علاش اللي ما نرجعش الماكله المتوازنه والماكله اللي فيها الاشياء المفيده اللي غادي القراءه ديالها غنشوفها فين غادي تمشي ليا. فالسؤال ديالك كان في المستوى العالي اللي كان فيه الجلبانه والرقوق، واش كان هذوك الطواجن اللي كنلقاو في ديال الجلبانه والرقوق مفيدين جدا. نعم. مازال نرجعوا لامور اخرى دائما. كل المستمعين والمستمعات كيف العاده على شادة FM خلال شادة الاسره رفقه الاستاذ والباحث محمد أحسين ومتخصص في التغذيه ايضا. مرحبا بالاسئله ديالكم اللي كتخص دائما التغذيه ديالنا، دائما في الاطار تغذيه صحيه متوازنه وبزاف ديال الامور. شفنا بداية جلبانة، أنا كنشوف أن المواد اللي اللون ديالها أخضر واش هي مفيدة لأنها ذاك الكلوروفيل اللي فيها أو لا لأنها كتكون في الغالب مضادات أكسدة خاصنا ناخذوها. وهنا هي الجلبانة دائما في هذا الإطار أننا كثير منا كناخذوها بداك الشكل ديال طيبة، يعني من الخضر اللي كتكل خضره سي فغي. ملي كيكون الانسان تينقي الوليدات حتى هما كينقيو معك بطريقه اخرى انهم كياكلوها. هنايا الجلبانه واش هي كتفقد القيمه ديالها مني كتسلق اولا كتفور اولا كطيب في الطاجين اولا هي كتبقى محافظه شويه، اولا كيفاش ممكن نحافظوا على هاد المكونات اللي كانت كتفقدها؟ هو الجلبانه الفائده ديالها كتكون كامله الا بقات خضراء مزيان. اما الا طابت جميع الاشياء اللي كتكون كتسمى تيرمولابيل الحساسه لدرجه الحراره كتمشي. فالجلبانه هذوك لي فيتامين ديالها كلهم كيمشيو ليا هكاك، سورتو الا دوزتهم من الحراره. سميتو بعض الانزيمات اللي كتكون شغاله فيها كذلك كتمشي ليا، وهادو هما اللي كيكونوا بالنسبه ليا لهم الدور ديالهم في الجسم ديالي لما كيكون كناخذهم بصفه نيئه. لكن لما كنطيبهم كنقول ما فيها باس لو انني هذيك الجلبانه رقدتها، لان باش تكال الخضره كاين اللي كتنفخ له الكرش ديالو لانه كياخذ مع الخبز وداك الشيء، وكيكون واحد التفاعلات اللي كتكون غير محموده اللي كتخلي الكرش ديال الانسان كتنفخ. لكن لما كناخذها طايبه، وانا مثلا كما قلت لك الجلبانه ديال الطاجين ديال الجلبانه والرقوق الاكل ديالو بهذا الشكل هذا راه عجيب جدا. ولكن كتقول راه الجلبانه عاوتاني والرقوق براسو راه هربوا لي منهم واحد المجموعه ديال المكونات الغذائيه. داك الشيء اللي ولينا كنفكروا في المخللات. ندير سميتو المخلل ديال الجلبانه، ندير المخلل ديال القوق، ندير المخلل ديال هذا. في الوقيته اللي ناكل الجلبانه هنا ناخذ المخلل ديالها حدايا، الوقيته اللي ناخذ القوق هنا ناخذ المخلل، وكناخذ جميع العناصر المغذيه اللي كاينه في القوق، جميع العناصر المغذيه اللي كاينه في الجلبانه. ولما كيدخلوا بجوجهم الكرش ديالي مع صلاد، لا صلاد تكون فيها داك الشيء مخلل، واللي طايب الطاجين كيكون فيه داك الشيء اللي بقى. وهاد لا كومبينيزون ديال المخللات مع هذا عطات نتائج عجيبه جدا، وخاصه في الناس اللي الحمد لله كانوا كيتبعوا معايا دابا البرامج الغذائيه ديالهم. لما ولينا كنديروا هاد سميتو لا بريزونطاسيون ديال لي سالاد اللي كتكون فيها الخضروات ديالنا زائد المنبتات زائد لي زالغ زائد هاد المخللات، كتحطهم في اون سالاد زياده على الطبق السخون ديالك صح. وكتشوف بانه واحد تكامل تفاعل مزيان، واحد التفاعل جد مهم مزيان. اضافه الى اون ريسبيراسيون اللي كتكون كومبليت اي بروفوند. لما كندير اون ريسبيراسيون بروفوند في النهار وكنولي عندي الوزينات ديالي كلهم عمرتهم بالطاقه، كتولي عندي الطاقه باش نهضم ممتازه. لما كتكون عندي الطاقه كبيره كتولي عندي الامكانيه ديال الامتصاص ممتازه. شكون اللي كيشغل لي الشركات الداخليه ديالي وهو الاكسجين. ولا لاحظتي لاله جميله في الوقيته اللي كيخرج الجنين من الكرش ديال مو اول حاجه كيقوم بها شنو هي؟ كيغوت
وهذيك الغوته راه كيكون فيها ان رومبليساج ديال لي بومون ديالو بالهواء. وهذاك لو رومبليساج بحال كيقول لك الرساله كيصيفطها لنا داك الرضيع، تيقول لك اول قانون اللي خصك تحترمه في الذات ديالك وهو لا ريسبيراسيون. نعم. دونك الاكسجين كيقول لك الرساله الاولى. من بعد شنو كيدير؟ بمجرد ما يغوت حتى كيعمر دوك لي بومون ديالو وكتنطلق العمليه ديال التنفس عنده بشكل طبيعي. تيقول لك انا خديت الحق ديالي الاول في الحياه، القاعده رقم 1 في الحياه. ثم شنو كدير الام ديالو بالتلقائيه وبالعفويه؟ كتعطيه البزوله باش يرضع. تيقول لك القاعده الثانيه للتمتع بحياه جيده وهي التغذيه. نعم. هذه الرساله الثانيه كيصيفطها لنا الرضيع لما كيخرج، كيقول لك الاكسجين ثم التغذيه، ومن بعد لما ياكل ويشبع اشنو كيدير؟ كينعس. كيقول لك القاعده الثالثه في الحياه وهي النوم والراحه. لما كياخذ القاعده الثالثه، لما كينوض في الصباح اشنو كتلقى الام ديالو كتحلي كوش، كتلقاهم عامرين بيبي وعامرين بكاكا. شنو كيقول لك اودي؟ القاعده الثالثه هي الرابعه هي ليليميناسيون. دونك لما كتكون عندي لوكسيجيناسيون، الشركات الداخليه ديالي كلهم كيوليو شغالين، ولما كيوليو شغالين العينين ديالي كيشوفوا مزيان، الودنين ديالي كيشوفوا مزيان، كيسمعوا مزيان، كل الحركات ديالي لما كنتكلم معاك كتفهميني، ولما كتكلمي معايا كنفهمك. هادو كلهم الاصل ديالهم هو الطاقه، والطاقه منين غتجيني؟ من الاكسجين وتشغيل الشركات ديال انتاج الطاقه هذه. ثم التغذيه، احنا حطينا الطاجين بسميتو بالجلبانه والقوق، وحطينا معاهم انصالات ديال المخللات وفيها المكونات الاخرى. هاد التغذيه الكامله دخلتها. لما كنتكلم على التغذيه الكامله كتجيني المحطه الثالثه، خصني نعس بكري. ولما كنعس بكري وناخذ 7 السوايع حتى 8 السوايع ديال الوقت ديالي نعس، كان سميتو شنو كيطرى ليا؟ كنجدد بهم الانتاج ديال الطاقه. وجعلنا الليل سباتا والنهار معاشا. شنو هو الليل سبات؟ لما كتنعس تي روجينير في النهار كامل وانت كتحرق في لا تي بي، تحرق حتى كيولي كله ا دي بي. ولما كتمشي للدار لو انك تبغي تسهري، واخا تبغي تسهري، تبغي 12 الوحده الجوج، واحد الوقيته لما ما نطيش تنعسي، الراس ديالك غيضرب الطابله، تيقول لك الجسم ديالك يقول لك جو نو بو بلي. ولما كتستلقينا على الفراش كتبدا ديك الساعه كاع ديك لا دي بي اللي جات كلها كتعاود كترجع باش كتنتج ليا لا تي بي، وفي الصباح كتنوضي تبارك الله مصحصحه ومستعده انك تواجهي المشاكل ديال النهار بكل اريحيه. علاش؟ لانك جددتي الطاقه اجمالا. ولما كتفيقي في الصباح اول حاجه خاص تولي كما كيقولوا بالتلقائيه، خاص اي يوميا يدخل الانسان للطواليت. يوميا في الصباح خصو يدخل للطواليت. دي فوا كيكونك ما عندكش كاع لونفي، لا نجلس وندير واحد سميتو واحد البرمجه داخليه في الذات ديالي، على اساس انه كل صباح نخوي داك النفايات ديالي. وانا عاوتاني رساله اخرى كنصيفطها للمستمعين الكرام من خلال هذا المنبر هذا، وهو فين ما تدخل ديال، حقاش لا بليبار ديالنا كيمشيو يدخلوا يديروا بيبي ويحبسوا تما. فين ما تدخل بيبي بقى جالس حتى تخرج معاها كاكا. كل ما خرجتي بيبي وكاكا كتخرج، كدير اون اليميناسيون في يعني بالقواعد ديالها، وكتعود ان الجهاز الهضمي ديالك ما يبقاش كسول، وهذاك لو بيريستالتيزم دائما كتحركو. وشكون اللي كيحركو؟ هذاك. وهنا من هنا كيجي حتى القبض. يعني الناس اللي ربما ما كيعودوش المصران ديالهم على انه يخرج دوك النفايات اللي فيه، كيجي حتى من بعد كيولي انه صافي كيتكاسل، كنوليو في قبض، كنوليو في انتفاخات، بزاف ديال الحاجات. صح. وهنا كاينه رساله كذلك الموظفين والموظفات اللي كيحشموا يدخلوا للطواليت في المؤسسات العمليه ديالهم. هذه خطوره كبيره اللي كيقول لك هذه واحد المجموعه ديال الاخوان تيقول لك كنخلي حتى نرجع للدار لان ما كنحشموا، لان كذا. القضيه ما كاينش فيها الحشمه. ولكن الانسان عود المصران ديالو، يعني انه في الصباح ديالو، يعني باش نكونوا صريحين، في الصباح ديالو يعني انه قبل ما يخرج من الدار، يعني راه قد ما عودتيه على ما كنظن. راه كتعود الناس اللي كتجيهم الرغبه في وسط في الوقيته ديال العمل وكيخليها ويبقى شاد حتى كيرجع بحالو للبيت ديالو. هنا كتبان لي بانه مساله غير صحيه وغير طبيعيه. هي غير صحيه لان على المصران ديالنا. صح. ولكن الانسان ربما كتكون حشمه، كيكون بزاف ديال الحاجات. لا قال لك اللي حشم في اللي ضروه
الخبار في راسك. نعم. هاد الامور هذه ما خصناش. كاين هناك مسائل يعني كاين مشاكل على بيولوجيه مستوى المصران. صح. وكيولي تعلم سميتو المصران ديالك الكسل، وكتقدر توقف له لو بيريستالتيزم. ولا وقفتي ليه لو بيريستالتيزم اجا ما يخرج لك داكشي اللي في كرشك، ولا ما خرجش داكشي غيبداو سميتو التدخل ديال الميكروبات. وكتعرف المستودع ديال النفايات شنو كيكون سميتو النتيجه ديالو، وهو ظهور الغازات، ظهور الالتهابات، ظهور الترشيح على المستوى ديال الامعاء الدقيقه، دخول النفايات للدوره الدمويه. بونجور لي بروبليم. نعم. اذا نختموا بهذا بونجور لي بروبليم ياك معاك اليوم، باش هكذا كل الناس ربما تاخذ هذه الكلمات الاخيره من خلالك، باش انها فعلا تعود المصران ديالها ما فيها باس، باش ما نمرتوش المصران ديالنا كيف كنقولوا. شكرا لك بزاف اهلا الاستاذ وسهلا والباحث محمد اهلا أحسن. وسهلا.